السلام عليكم احبتي، شلون الصحة؟ شلون الاحوال؟ صباح فؤاد هولندا، احد ابطال سبرايت في هولندا، يلعب ايضا في نادي سبرايت. هاي الوجبة الثانية اليوم، هذا الحلال كله رايح للاخ يعني في وقته ابو موسى الطائي. هاي سيتات الذهبي، هاي 8 سيتات اخذنا منها حلقات 2019. هذا ال quality وهذا الجمال. هذا set رباعي توم، هذا 3 دجاجات وديك. يا هاي سيتين، وهذا ايضا set. هاي 3 سيتات، دجاج كله محلق 2019، كله على وجه مبيض، لون بيض. هذا ال set رقم 4، هذا من الحميات، هذا ال silver. لا يفدى يشدوا 3. هذا ال silver set، هذا 5، هذا حني set ايضا، هذا 6، هذا set silver. هاي 7 سيتات. مستوى الذيل، هذا الراس، هاي النقشة.